أنا أحمد الله يوم ربي عطاني، والله هو المعطي عظيم العطايات، سبحانه المعبود جزل الحسان، من فضل ربي، من فضل ربي عايش في ملذات. أنا أحمد الله يوم ربي عطاني، والله هو المعطي عظيم العطيات، سبحانه المعبود جزل الحساني، من فضل ربي عايش في ملذات، والحمد للخلاق يومه عطاني، من زينة الدنيا بنات جميلات، من زينة الدنيا بنات جميلات. الله خمس ما فيهن من الناس ثاني، لا ظن يوجد مثلهن بالبريات، عندي غلاهن فاق قاصي وثاني، بناتي اللي كن ابوهن حبيبه، حتى الشعر في وصفهن ما عصاني، لبى بسامهن عذيات الابيات، لبى بسامهن عذيات الابيات. الله الله الاولى رغد لها شان ثاني، متميزة عن غيرها في علامات، فيها الجمال اليوسفي والحناني، متعلية فيها متى المجد قامت، ولو بعدت حسنها ما كفاني، لكن في ما قلت فيها كفايات، لكن في ما قلت فيها كفايات. الله والثانية ربى لها اليوم شاني، هي الجواهر والكنوز الثمينة، عن زينها تكسر جميع المعاني، والشعر يصبح حاير بالعبارة، متحلية بأخلاق طيب وتفاني، تقول مخلوق لها الطيب بالذات، تقول مخلوق لها الطيب بالذات. والثالثة ريماس ذي شيء ثاني، ما ظن توفيها البيوت الجزيلات، براءة الأطفال فيها جناني، يزين من فمها جميل العبارات، واللي تبي يصير بلطف وليالي، وبكلمتها ما بتضيع العبارات، وبكلمتها ما بتضيع العبارات. الله والرابعة سارة ذي شيء ثاني، دلوعة تسلب عقول الجماهير، فيها الأدب فيها الصفات المشاهير، متعلية فيها متى المجد قامت، ولو بعدت حسنها ما كفاني، لكن في ما قلت فيها كفايات، وكلمتها ما بتضيع العبارات. الله والخامسة درر لها اليوم شاني، هي الجواهر والكنوز الثمينة، عن زينها تكسر جميع المعاني، والشعر يصبح حاير بالعبارات، متحلية بأخلاق طيب وتفاني، تقول مخلوق لها الطيب بالذات، بناتي اللي قلبوهن حبيبة. الله هذه وصوف الغاليات الحساني، اللي لهم بالقلب حب وكرامات، اللي غلاهن فاق قاصي.